سعيد باللقاء بكم مجددا على قناتكم قناة البكالوريا لجميع المواد. هذا الفيديو سنرى كل ما يتعلق بالنص النظري في الامتحان الوطني، يعني كل ما تحتاجه من معلومات، سواء تعلق الأمر بالمنهجية وكيفية الكتابة على ورقة الامتحان، سلم التنقيط، الأسئلة، وكيفية الاشتغال بهذه المنهجية على جميع مكونات مقرر اللغة العربية للثانية بكالوريا، سواء تعلق الأمر بإحياء النموذج أو سؤال الذات أو تكسير البنية أو تجديد الرؤية من جهة، أو بالقصة والمسرحية، ثم المنهج الاجتماعي والمنهج البنيوي. بمعنى عندما أتحدث عن النص النظري أتحدث عن منهجية واحدة أحاول أن أحلل بها كل هذه النصوص. إذا الفيديو كالعادة مهم جدا وفريد من نوعه، أتمنى أن تتقاسموه فيما بينكم من أجل أن يستفيد منه أكبر عدد من المتتبعين والمعنيين بالامتحان الوطني. إذا على بركة الله البداية ستكون من هنا. أول شيء بالنسبة للأسئلة لدي 5 أسئلة، وهذه الأسئلة تتكرر في كل امتحان، بمعنى أي امتحان يتعلق بنص نظري سنجد هذه الأسئلة ولن نجد أسئلة أخرى. إذا بالنسبة للسؤال الأول دائما تأطير النص ووضع فرضية له، بمعنى أن أضع المقدمة ثم الفرضية، كل هذه الأشياء في المقدمة وليس في بداية التحليل كما يفعل بعض المترشحين. إذا نقطة ونصف للتأطير ونصف نقطة للفرضية. بعد ذلك أنتقل إلى الفقرة الثانية لأحدد القضية. إذا لاحظوا عندما تحددون القضية لا داعي للإطالة والإكثار من الكلام الفارغ. نصف نقطة أحددها في نصف سطر أو سطر إن طال الكلام. بعد ذلك أركز على عناصر الإشكالية أو القضية عفوا، نقطة ونصف. إذن هذا هو المهم، التلاميذ يركزون على هذا وينسون الشق الآخر. بعد ذلك يكون هناك سؤال مباشر. ما معنى سؤال مباشر؟ سؤال أجيب عنه من خلال النص. بعد هذا السؤال طريقة العرض والأساليب. طريقة العرض كما تعلمون رأيتم المنهج الاستنباطي ثم المنهج الاستقرائي. الاستنباطي وهو الأغلب الذي يعم في هذه الامتحانات، الذي ينطلق من العام إلى الخاص، وعكسه الاستقرائي الذي ينطلق من الخاص إلى العام. بعد ذلك عندما أتحدث عن الطريقة أستخرج بعض الأساليب وهي كثيرة في اللغة العربية، يكفي أن أستثمر 4 أمثلة فقط، مثلا أسلوب التعريف، المقارنة، مثلا الاستدراك، الإضراب، إلى هناك أساليب كثيرة وعديدة. عندما أنهي يعني أنتقل إلى التركيب إذا طريقة العرض والأساليب، إذا تلاحظون على أنها مهمة جدا، 4 نقاط. بعد ذلك التركيب 4 نقاط، وفي التركيب ينبغي أن نركز على هذه العناصر. أول شيء تركيب نتائج التحليل، بمعنى أن هذه الأشياء التي حللتها أحاول أن أجمعها بطريقة خاصة لأحصل على نقطة. تمحيص الفرضية، بمعنى السؤال الذي طرحته في المقدمة يعني وهو آخر سؤال، ما مدى فما القضية التي يعالجها النص وما طرائق عرضها، وإلى أي حد مثلا استطاع الكاتب إقناعنا بهذه القضية، بمعنى هل أقنعنا بهذه القضية أو لا. ثم مناقشة فكرة، بمعنى أنه هنا يكون سؤال مباشر يطلب مني أن أناقشه، وتلاحظون تخصص له نقطتان. ثم في الأخير يجب أن أبدي رأيي الشخصي بخصوص الموضوع بصفة عامة. كيف أصوغ أو أضع الموضوع على ورقة الامتحان، بمعنى الجانب أو التصميم المنهجي للموضوع مهم جدا. إذا لاحظوا معي هنا لدي المقدمة أضعها هنا في فقرة، ثم أعود إلى السطر أجيب عن السؤال الثاني. عندما أنهي السؤال الثاني أضع نقطة ثم أجيب عن السؤال الثالث أو هو السؤال المباشر. بعد ذلك أنتقل إلى فقرة أخرى لأجيب عن السؤال الرابع، يعني طريقة العرض والأساليب. وفي الختام أضع التركيب، ويكون موضوعي من حيث المنهج يعني مصمما تصميما محكما.
إذا بقي أن أشرح، لاحظوا معي الطريقة المعتمدة. إذا سأعود إلى هذا السؤال الرابع، نقطة ونصف. إذا استنباطية أو استقرائية، وينبغي أن تعرفوا كيف تحددها. لا ينبغي أن نقول استنباطية فقط. الاستنباطية تتكون من مقدمة تحدث فيها الكاتب عن، وعرض أشار فيه، وخاتمة، بهذه الطريقة لكي أحصل على النقطة كاملة. الأساليب الحجاجية ونقطة ونصف، ثم الاتساق، يعني ما يرتبط بحروف العطف والأسماء الموصولة وأدوات التفسير والشرح والتوكيد والإضراب وغير ذلك، نقطة واحدة. إذن هذه هي المعطيات التي ينبغي أن أنتبه إليها عندما أحرر موضوع يتعلق بنص نظري في الامتحان الوطني. إذن تلاحظون 14 نقطة، فهي في المتناول بطبيعة الحال. وسأعيد لكلام أشرت إليه في بداية الفيديو، أن منهجية النص النظري منهجية واحدة. هذه المنهجية تطبق على أي نص كيفما كان نوعه، شريطة أن يكون نظري لا تطبيقيا. إذا كان نظريا في إحياء النموذج، وإذا كان نظريا في سؤال الذات، وإذا كان نظريا في تكسير البنية أو تجديد الرؤية أو القصة أو المسرحية أو المنهج الاجتماعي أو البنيوي، فإننا نطبق هذه المنهجية. ما الشيء الذي يتغير لدينا، أو تتغير لدينا المقدمة ثم التركيب، وتبقى العناصر كما أنزلت. لذلك لا داعي للتخوف من النص النظري، فهو أسهل بكثير من النصوص الأخرى، وغالبا ما يتم التركيز عليه في الدورة الاستدراكية. يعني أن الدورة العادية يتم التركيز على النصوص التطبيقية، وخاصة بالنسبة لشعبة الأدب، وكذلك شعبة العلوم الإنسانية بنسبة أقل. إذن أتوقف عند هذا الحد. أتمنى أن تنشروا هذا الفيديو، وإلى فيديو مقبل بحول الله، والسلام عليكم.